نتعرف على القصة. نبدأ بقراءة الفقرة ونتعرف على المعلومات فيها. ذهب أحد تجار الجواهر من عدن إلى بغداد قاصدا قصر الخليفة المنصور، ومعه جواهر كثيرة وأحجار كريمة. طيب، نتعرف من خلال الفقرة أنه تاجر للجواهر جاي من عدن. طيب، قصر الخليفة في بغداد، طبعا عدن مدينة في اليمن وبغداد عاصمة العراق. قاصدا قصر الخليفة ومعه جواهر كثيرة وأحجار كريمة. طيب، دي طبعا بعض أشكال الأحجار والجواهر الكريمة الثمينة غالية الثمن. طيب، فأخذ المنصور منه ما استحسنه من الجواهر، ما استحسنه يعني ما أعجبه، ما فضله، وأعطاه سرة بها 100 دينار. 100 دينار مبلغ ضخم في هذا الوقت، لذلك انصرف التاجر مسرورا. وبينما هو في طريقه على شاطئ النهر وكان اليوم قائضا، أراد أن يتبرد بماء النهر. طيب، طبعا مش بإزازة ماء، لكنه عمل إيه؟ ماذا فعل التاجر في هذا اليوم شديد الحرارة؟ نكمل. فوضع ثيابه وتلك السرة على الشاطئ، وضع الثياب وعليها السرة ونزل إلى النهر، فمرت حدأة فخطفت السرة وهي تحسبها لحما. تظن أن هذه الكيس أو هذه الشيء المدور الملفوف ده لحم، فأخذتها وطارت في الأفق ذاهبة بها. حزن الرجل حزنا شديدا ويئس من عودة ماله، وأصابه الهم والمرض، لكنه طبعا تحرج أن يذهب إلى الخليفة. لكن الخبر وصل إلى الخليفة، وبلغ خبر الرجل إلى الخليفة المنصور. طيب، فأحضره وقال له معاتبا: لو جئت إلينا حين وقع لك هذا الأمر لكنا بحثنا لك عن وسيلة نرد بها مالك. طبعا الرجل كان متحرج أن يذهب إلى الخليفة بعد أن أكرمه وأعطاه هذا المال الكثير. في السؤال القادم سنرى ذكاء المنصور. احنا عندنا هناك ذكاء وحيل. الذكاء انه ما بحثش في كل الاماكن، ولكنه حدد مكان واحد، فسأله: الى اي الجهات طار الطائر؟ اجاب التاجر: طار جهة الشرق، فوق هذا الجبل الذي يلي قصرك يا مولاي. فدعا المنصور شرطيه الخاص وامره بتفقد احوال اهل تلك الناحية. ولم يمضي وقت طويل حتى عاد الشرطي برجل يقول ويردد بين الناس أنه عثر على مبلغ من المال ولم يعرف صاحبه. أوقف الشرطي الرجل أمام المنصور. نلاحظ أن أمانة الرجل أنه لم يخفي أو يكتم الأمر، بل أذاعه حتى يعرف صاحبه. طبعا صاحبه سيأتي بالأمارة. إيه يعني إيه أمارة؟ يعني الدليل على أن هذا ماله. هيقول عدد الأمال الموجود في السرة وشكل السرة فيعطى المال. فمن أمانة الرجل أنه إيه؟ عثر على المال ولم يكن يراه أحد إلا الله، فبدأ في البحث عن صاحب المال. طيب، لكن الخليفة لم يعرف أمانة الرجل بعد، فهيحتال بسؤال. نشوف ده سؤال الذكاء، وهنشوف سؤال الحيلة. طيب، فبادره المنصور، هنا الحيلة بقى، قائلا له: أين المال الذي سقط عليك؟ أين المال الذي سقط عليك من السماء؟ والتاجر ينظر ويتعجب. فقال الرجل: ها هو ذا يا مولاي. ثم أخرج السرة، فقال له المنصور:
احكي لي ما حدث. طبعا لما سأله أين المال الذي سقط عليك من السماء، وكأنه كان يرى ويعرف كل شيء، لكن الرجل لم يكن يحمل إلا الأمانة ولم يكتم الخبر. فقال الرجل، هيحكي بقى كيف سقط عليه الماء أو كيف وجده: بينما كنت أعمل تحت نخلة إذ سقطت أمامي السرة، فأخذتها وراقني منظرها، أعجبني منظرها، فقلت إن الطائر اختلسها، هكذا فكر، من مكان ما، فاحتفظت بها حتى أعرف صاحب. طيب، فعجب المنصور من ذلك وقال له: لقد علمنا بما قلته بين الناس، احنا عارفين ووصل لنا ما قلته، ولك منا مكافأة على ذلك. على ايه؟ انه قال للناس؟ لا، على انه امين، لم يكتم الخبر ولم يخفي المال. ثم اعطاه 100 دينار، هذا جزاء الامان. فرح التاجر واثنى على المنصور قائلا له: حفظك الله يا مولاي للبلاد والعباد. تعجب الناس عند سماعهم الحكاية من ذكاء المنصور وحيلته. طيب، ناخد كده الكلمات ومعانيها. الجواهر أحجار نفيسة غالية. عدن مدينة باليمن. بغداد مدينة بالعراق. قاصدا متوجها عامدا. الخليفة السلطان الأعظم. وكلمة خليفة كانت كلمة تطلق على من يحكم البلد في هذا الوقت، زي رئيس الجمهورية، الملك، وهكذا. سرة قطعة قماش لجمع النقود، لي تساوي المحفظة. الآن المحفظة التي نحفظ فيها نقودنا لم يكن في وقتها محافظ جلدية، كانوا قطعة من القماش بأستك في آخرها يضعوا فيها المال ليحفظوه. قطعة قماش لجمع النقود. قائضا شديد الحر، يتبرد، يغتسل بماء بارد. حدأة طائر جارح وهي البومة. عثر وجد أو اهتدى. بادر أسرع. تحسبها تظنها. راقني أعجبني. الأفق مرمى النظر أو نهاية النظر، حد كده واقف على شط البحر كده ينظر في البحر فيجد السماء وكأنها انطبقت على الماء، لا، هو ده نهاية بصري فبنسميه الأفق. مرمى النظر أو نهاية النظر. الهم الحزن. وقع حدث. وسيلة طريقة. الجهات النواحي. مولاي سيدي. اختلسها أي أخذها خفية. أثنى مدح وشكر. العباد الناس. استحسنه أي رغب فيه. حيلة وسيلة في المكر والدهاء. يئس فقد الأمل. بلغ وصل. طيب، الكلمة ومضادها. كريمة مهينة خبيثة. أخذ أعطى. انصرف أتى توقف. قائدا عكسها باردا. قاصدا عائدا. يئس أملا. الهم الفرح. المرض الصحة. نرد نأخذ. يلي يسبق. الشرق الغرب. الخاص العام. استحسنه استقبحه. حفظك ضيعك. عاد ذهب. عثر فقد. بادر أبطأ. أثنى ذم. أعطاه حرمه أو أخذ منه. تؤد تضيع. طيب، الكلمة وجمعها. الخليفة الخلفاء. سرة سرر. دينار دنانير. طريق طرق. حين أحيان. حدأة حدأ. حدأ أو حدان، يبقى حدأ أو حدان. الأفق الآفاق. النهر الأنهر. الأنهار النهر. وسيلة وسائل. شديد أشداء. الناحية النواحي. مبلغ مبالغ. مولى موال. مكافأة مكافآت. حيلة حيل. طيب، ناخد كده أسئلة وأجوبتها. سين واحد: إلى أين ذهب أحد تجار الجواهر وماذا كان يحمل معه؟ ذهب من عدن إلى بغداد متوجها إلى قصر الخليفة المنصور ومعه جواهر كثيرة وأحجار كريمة. سين اثنين: ماذا أعطى المنصور للتاجر ولماذا؟ أعطاه سرة بها 100 دينار مقابل ما أخذه منه من الجواهر التي أعجبته. سين ثلاثة: كيف انصرف التاجر من عند المنصور وماذا فعل بعدما انصرف؟ انصرف من عنده مسرورا. طيب، كان
في طريقه على شاطئ النهر، وكان اليوم قائضا، وأراد أن يتبرد بماء النهر، فوضع ثيابه ووضع تلك السرة على ثيابه على الشاطئ. طيب، سين 4. ماذا حدث للسرة؟ مرت حدأة فخطفت السرة وهي تحسبها لحما، وطارت في الأفق ذاهبة بها. سين 5. بما شعر التاجر عند فقد السرة، وماذا أصابه؟ شعر التاجر عند فقد السرة أنه حزن حزنا شديدا، ويئس من عودة ماله، وأصابه الهم والمرض. سين 6. ماذا فعل المنصور عندما علم بأمر التاجر، وماذا قال له؟ وما السؤال الذي سأله المنصور للتاجر؟ وعلى ما يدل هذا التصرف؟ أحضره وقال له: لو جئت إلينا حين وقع لك ذلك لبحثنا لك عن وسيلة نرد بها مال. وسأله قائلا: إلى أي الجهات طار الطائر؟ وهذا التصرف يدل على ذكاء المنصور. إلى أي الجهات طار الطائر؟ جهة الشرق، فوق الجبل الذي يلي قصر الخليفة. سين 8. ماذا فعل المنصور بعد أن علم بالمكان الذي طار إليه الطائر؟ أرسل شرطيه الخاص وأمره بتفقد أحوال تلك الناحية. سين 9. كيف أو متى عثر المنصور على من وجد السرة؟ لم يمض وقت طويل حتى عاد الشرطي برجل يردد بين الناس أنه عثر على مبلغ من المال ولم يعرف صاحبه. ماذا فعل الرجل بالمال الذي وجده؟ أخذه وراقه منظره واحتفظ به حتى يعرف صاحبه. ماذا قال المنصور للرجل؟ وماذا كان يفعل التاجر وقتها؟ قال المنصور للرجل: أين المال الذي سقط عليك من السماء؟ كان التاجر وقتها ينظر ويتعجب. بما رد سؤال 12 الرجل على سؤال المنصور، وماذا قال له المنصور بعدها؟ رد الرجل على سؤال المنصور وقال: ها هو يا مولاي. ثم أخرج السرة. قال: احكي لي ما حدث. طيب، كيف وجد الرجل السرة؟ وجد الرجل السرة حينما كان يعمل تحت النخلة، سقطت أمامه سرة فأخذها وأعجبه منظرها، وقال لنفسه: إن الطائر اختلسها من مكان ما فاحتفظ بها حتى يعرف صاحبها. طيب، سين 14. ماذا قال المنصور للرجل بعد أن حكى له ما حدث وبما كافأه؟ عجب من ذلك وقال له: علمنا بما قلته للناس، ولك منا مكافأة. وأعطاه مكافأة قدرها 100 دينار. كيف كان حال التاجر بعد أن عاد ماله؟ وماذا قال؟ كان حال التاجر بعد عودة ماله فرح وقال المنصور: حفظك الله يا مولاي للبلاد والعباد. سين 16. لماذا تعجب الناس؟ تعجب الناس من ذكاء المنصور وحيلته. تدريبات. انصرف التاجر مسرورا، وبينما هو في طريقه على شاطئ النهر وكان اليوم قائضا، أراد أن يتبرد بماء النهر، فوضع ثيابه وتلك السرة على الشاطئ ونزل إلى الماء. هات مرادف قائضا، صح، شديد الحرارة. طيب، ومضاد مسرورا، برافو، حزينا. جمع الشاطئ الشواطئ. طب، لماذا انصرف التاجر مسرورا؟ نعم، لأن المنصور أخذ ما استحسنه من الجواهر وأعطاه سرة بها 100 دينار. اشترى منه مجموعة وأعطاه مبلغ كبير. كيف وصلت السرة إلى الرجل الأمين وماذا فعل بها؟ أحسنتم، وصلت إليه، سقطت أمامه وهو يعمل تحت نخلة. طيب، عمل بها إيه؟ احتفظ بها حتى يعرف صاحبها. ناخد بعض الأسئلة. الاختيارات: تخير الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. طارت الحدأة بالسرة ناحية، مظبوط، الشرق، تمام. كافأ الخليفة المنصور الرجل الذي عثر على السرة بمبلغ 100 دينار.
برافو. كان مع التاجر أحجار كريمة ولا جواهر كثيرة؟ لا، الأولى والثانية، أحجار كريمة وجواهر كثيرة. جاء التاجر من، بالظبط، عدن. تعجب الناس من، ذكاء المنصور. وضع التاجر ثيابه على الشاطئ. طيب، في س 3 اختر من العمود أ ما يناسبه من العمود ب. خطفت الحدقة السرة، نحط رقم وهي تحسبها لحما. انتوا بتجاوبوا أسرع مني اهو. يئس الرجل من عودة، برافو، ماله، وأمر الخليفة المنصور شرطيه الخاص بتفقد أحوال أهل تلك الناحية. وإلى اللقاء، وشكرا ليكم، وإلى درس آخر. كان معكم محمد الإتربي.